مرحبا، اخباركم؟ صحيح تكونوا لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. فيديو جديده اليوم. هذا الفيديو فيها كل شيء جديد، اواني جديده، ديكورات جديده، بلاصه جديده، حتى هي جديده عليكم، اول مره غادي تشوفوا هاد الدار هذه. اما هي بصراحه راها قديمه، يعني غير انا ما تنشاركهاش معكم. اما المحتوى ديال الفيديو ديالنا اليوم هو مشتريات ديال داكشي اللي خاصني هنايا في الدار. بالاضافه لهادشي هذا غادي نشارك معكم باش نقادو طبيله الا جاو عندنا هكذا الضياف، اولا غير حنا العائله مع بعضياتنا، علاش لا. هذا بالاضافه غادي نشارك معكم الشهيوات اللي كنكومونديهم دائما فاش كنزير هكذا وما كنلقاش الوقت باش نصيب شي حاجه ماشي بالضروره للضياف. كيف قلت لكم دائما، يعني حتى منين كنديروا امسيه مع العائله ديالنا. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. مرحبا بكم. المعينات شنو اختاريت كمعينات اللي غادي نحتاجهم هنا؟ دونك اختاريت دي سيرفيس دو طاب. ما بغيتش ناخذ هذوك لي بلا، يعني كل حاجه كل بلا من جهه، لانه سيرفيس دو طابل هكذا تيهمنيك، تيبقى لك ان سيرفيس كامل كسوا ملي كيجيو عندك الضياف، اولا بحال مثلا انا تنستعملهم لي سيرفيس، تنستعملهم استعمال كوتيديان. ما نطولش عليكم، خديت دو سيرفيس. دونك خديت هذا لو سيرفيس هذا الاولاني. دونك هنا زواقه هكذا فيها الكحل، ومعاه هاد التبصيل هذا الصغير ديالو، هذا فيه هاد الزواقه. هاد الزواقه بحال الزواقه الاندلسيه، تنعرفوا حنا الزواقه الاندلس، يعني دايره بحال هكذا، اولا الزليج ديالنا المغربي فيه هاد لو تيم هذا. فهاد الزواقه هذه اولا هاد لو سيرفيس هذا كان محمق. اما بالنسبه لهاد لو سيرفيس بابيون، دونك هذا سميتو سيرفيس بابيون. هذا سيرفيس بابيون تري براتيك، هذا زويون، هذا مشيك حتى هو، تيجي في الحطه في العراضه، تيجي زوين بزاف. فيه 6 ديال الطباصل الكبارين و6 ديال الطباصل المويان و6 ديال الطباصل الصغيورين. خديت معاهم انا هاد الكيسان اللي فيهم هاد الزواقه، هما اللي غيتمشاو ليا معاهم. وخديت معاهم هاد لي بول هادو. دونك هاد لي بول هادو تيتحطوا هما بصراحه ماشي دي بول ديال لا سوب اولا شي حاجه، مي انا غادي نستعملهم، وسبق لي استعملتهم كوم دي بول ديال السوب. راه كانوا عندي في قنيطره، دونك راه سبق لي كنت شاركتهم معكم على الانستغرام. هادو كيجي فيهم هكذا حرير على قد القياس، ما تجيش هكذا زلافه عامره، تجي زليفه ترونسبارونت هكذا، تتبان تجي مشيكه مقاده في الحطه ديالها. خديت لا برينسيبال اللي غادي نحطهم في الطبله. دونك هادو تيجي فيهم صالي هكذا، تيجي فيهم صالي مقادد هكذا، ولا بحال مثلا شيوات اللي تنصايبو كيك شي حاجه. انا اختاريت الزاج باش يتماشى ليا مع اي سيرفيس. دونك هنا خديت هاد لا ماليت هادي ديال الميناجير، تها في لارجونتي. علاش لارجونتي؟ باش يتماشى ليا مع لي دو سيرفيس. 6 من كل حاجه، 6 ديال البراشوت، 6 المعالق، و6 ديال المعلقات صغار. دابا غادي ندوز للفقره الثانيه، غنشارك معكم المملحات اللي كومونديتهم من عند صفحه على الانستغرام سميتها هاوتاستي. دونك هاد الصفحه هادي متخصصه في المملحات وحتى في لي ديسير، لي كيك، لي بول ديال الشكلاط. راه سبق لي شاركت معكم فيديوهات واحده اخرى. مباشره من موراها غادي نشارك معكم التقديم ديال الطبله، ومن بعد غادي نشارك معكم يعني هكذا افكار ديال الغونجمون، يعني كيفاش قديت الثلاجه وكيفاش قديت البلاكار. ففي الاول كان ضروري خاصني نتقدى غير داك التقديه يعني بالزربه ونقادها، من بعد حتى نجلس على خاطري ونقاد ركاني عاد، وكان باش داك الساعات غادي نخرج ان شاء الله. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. بالنسبه للمملحات اللي خديتهم غادي نوريكم حويجه بحويجه. انا تيعجبوني داك المملحات اولا لي زونطري ولا لي صالي اللي تيكونوا صغيورين على قد العديده ديال الفم. اول حاجه ما تيكونش ضايع، ثاني حاجه تيجيو لذاذين وشهوه منهم. دونك غادي نبدا بهاد لي ميني تارتوليت اللي هما مصيبين من الخليع والفرomاج والبيض ديال السمان. ريحتهم كتشهي، سورتو لاباط ديالهم باينه مصيبه على حقه وطريقه. يعني من تنقول شي حاجه مصيبه في الدار يعني مصيبه فيها البنه ديال الطياب ديال الدار. دونك هنا عندي هاد لي ميني هوت دوغ صغيورين، وهادو عندنا هكذا لي ميني همبرغر صغيورين. كيف قلت لكم على قد العديده ديال الفم، هادو اللي تيكونوا هكذا في يعني في عراضه. كاين اللي ما تيبغيش داكشي اللي كبير هكذا متقل. عندنا هنايا بسيطلات صغيورين، دونك على قد العديده ديال الفم هادو. دونك هادو ديال الدجاج معمرين بالدجاج من الداخل. هنا عندنا لي باتاشو. دونك هاد لي باتاشو تيجيو لذاذين وهشاشين، لداخل فيهم اون كريم ومن الفوق فيهم الفرomاج. هنايا اوسي ديغوستاسيون ديال التمر معمر. دونك هنا التمر معمر، كل تميره معمره
مختلفه على التميره الاخرى. كاين اللي معمره بالشوكولا فيغيغو، كاين اللي معمره باللوز، كاين اللي معمره بالنوازيت، كل وحيده وباش معمره. دابا غادي ندوز باش نحط الشهيوات ديالي في الطبق ديال التقديم اللي ما شاركتوش معكم، هما لي بول ديال الشكلاط والبراونيز اللي هما صغيولي ميني براونيز. الوغ دابا غادي ندوز باش ندير التقديم للشكل النهائي ديال الطبله ديالي. هذا هو التقديم النهائي ديال الطبله ديالي. بصراحه سيرفيس دو طابل تعطي منظر جميل. انا تنفضل انه نشري ان سيرفيس على انني نشري طباصل. في هاد الدار هذه عندي طباصل كل تبسيط من جهه، ففضلت انه نشري ان سيرفيس حتى ولات تهرس لي يبقاو لي الطباصل الاخرين. دونك سيرفيس الاستعمال اليومي وحتى لي زانفيتي الا جاو علاش لا. دابا ما بقى لي غير ندوز الكوزينه باش نشارك معكم بعض الافكار والحيل، لكن ماشي كيف معوداكم بلي رونجمون وداكشي. بالنسبه للتقديه حاولت نقادها وننظمها في البلاكار لانه ما عنديش لي رونجمون، فقاديت داكشي اللي غادي نستعملو استعمال يومي لتحت. اما داكشي اللي عندي مازال ريزيرف، يعني عندي منه كونتيتي حطيته الفوق. كيف شفتوا في الاول عقمت كل شيء بجافيل لانه هذه حاجه ضروريه دابا في التقديه ولفناها، يعني اي حاجه تنشريوها تنعقموها. فبالنسبه للتنظيم يعني ما كانش شي تنظيم اللي هو يعني معودكم عليه، فقط انه رتبت داكشي على حساب الحاجه ديالي كل نهار. العطريه واش كتشريوها مدقوقه او لا كتشريوها صاينه وكتدقوها عند العطار، هذه حاجه مهمه. انا بصراحه دائما تنشريها صاينه وتنطحنها قدام عيني باش هكذا تنكون مطمنه. اما الحاجه اللي تتطحن في الدار فتنديها حتى للدار ونطحنها على يدي. دابا غسلت الدجاج ونقيته مزيان. دابا غادي نشرملو باش هكذا ندخلو الكونجيلاتور باش يسهل عليا الامر. اون فوا نبغي نطيب شي حاجه كنجبدو وكنحطو مباشره فوق الخضيره وكندخلو الفران. كنسبق لي وشاركت معكم هاد الوصفات على الانستغرام، الوصفات السريعه بالنسبه للناس اللي تيخدموا في الدار واللي تيقريو وليداتهم عن بعد. اما بالنسبه للخضره فطريقه يعني كيف ولفتكم دائما تنغسلها وتنشفها مزيان من الماء وتندير لها البلاستيك او السلوفان. فهنا ما كانش عندي السلوفان، كان عندي غير البلاستيك، درتها في البلاستيكات ودخلتها للثلاجه. كذلك بالنسبه للكونجيلاتور كندير نفس القضيه، كنقطع الخضره يعني طراف صغار. بالنسبه للنعناع القزبر المعدنوس دائما تنشفهم مزيان، تندير واحد الكلينكس او لا بابي من التحت وبابي من الفوق باش هكذا ما تيخسرش دغيا. دونك بالنسبه للطريقه ديال التنظيم في الثلاجه انا اعتمدت انه ننظم الخضره ديالي بطريقه عاديه، يعني ما اعتمدتش على منظمات لانه تما ما لقيتش
حبيتش منين نشري منظمات، فقلت حتى مره واحده اخرى ان شاء الله منين نرجع في العطله نديهم معايا وهكذا نقاد بهم الثلاجه. كيف كتشوفوا لتحت نظمت يعني الخضره، حطيت الخضره هكذا في المجر التحتاني، في الوسط حطيت داكشي اللي تنستعملو في الشلاضه والزيتون، وفي الباب حطيت داكشي اللي تنستعملو هكذا يعني حليب عصير الى غير ذلك، والفوق كاع حطيت مشتقات ديال الحليب. فبالنسبه للثلاجه كيف قلت لكم يعني ما كاينش شي تنظيم او لا طريقه اللي اعتمدتها، فقط حطيت داكشي على حساب طريقتي اللي غنستعملها. يعني داكشي اللي غنستعملو كل نهار حطيته قريب، وداكشي اللي غادي نستعملو مره درتو في بلاستيكات ودرتو لتحت. الخضره اللي تنحتاجها باش نصيب بها لا سوب باش تجيني سهله، حتى هي كنقطعها ونديرها في الكونجيلاتور باش كتجيني سهله الا بغيت بحال مثلا نشرمل شي حاجه او لا شي حاجه نديرها مرافقه للطبق الرئيسي. من بعد ما قاديت الثلاجه ديالي وشاركت معكم بعض الحويجات، دابا ما بقى لي الا نشارك معكم فرحه من الفرحات اللي عشناها اللي هو عيد الميلاد ديال ياسمين. العيد الميلاد ديال ياسمين حاولت انني نشارك معكم فقط التقديم ديال الطبله كيفاش جا، اما بالنسبه للكاطو القراعي ديال الماء بيرسوناليزي كلشي لو تيم كامل خديته من عند كوان دو فات. هي صفحه متواجده على الانستغرام، عندها محل في قنيطره، فصيفطات لي هادشي من قنيطره حتى للمضيق، متخصصه في تنظيم الحفلات وفي الاعياد ديال الميلاد. اما بالنسبه للاواني فكلها كيتشن حتى الاواني اللي شريت وشاركتها معكم في الاول. كنتمنى هذا الفيديو هذه تنال الاعجاب ديالكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. الى اللقاء.